في كل واحد عنده، كل واحد عنده شيء تصرف مع ال stress. مثلا انا بكز على اسناني. مزبوط. انا هلا بس نام بحط هيدي ال gouttière لما كز على اسناني. فكل حدا عنده طريقه لجسمه يروح ال stress. انت ثابت.